الجمهور كان معانا، حاضر معانا. حسيت انا راسي، حسيت كي اللي رحنا en famille quoi. Vraiment عرض هايل وراني فرحانة بزاف بزاف بزاف. هذه 3 سنين ما لعبناش في الجزائر مع الكوفيد والمشاكل، du coup رحنا فرحانين، رحنا عاودنا لعبنا في la scène algérienne. يعني فرحت بزاف. الشعب كان التفاعل معنا مليح، خلاني نتاثر. العائلة نتاوعي داروا لي surprise، جاو من بشار باش يشوفوني، هذه شحال ما شفتهمش.